مرحبا، اللهم صل على محمد وآل محمد. اكو مثل مصري يقول: ظل راجل ولا ظل حيط. مفهوم هذا المثل ان بس اسمه رجال ولا ظل حيط. نصيحتي للبنات، تدرين بهذا زمننا غير رجال ما يفيد؟ تدرون لو ما تدرين؟ لا أم تفيد، لا أب يفيد، لا أخ يفيد، حتى شهادتك، حتى وظيفتك، غير الرجال ماكو سند إلك بهالدنيا غير الزوج. أنا أتمنى تشاركون الرأي بالتعليقات، وأتمنى نشوف آراءكم.